سابت خطيبها علشان تكون آخر ملكات مصر. تاريخنا مليان حكايات، وحوا ليها دور كبير على مدار التاريخ. حوا النهاردة هي الملكة ناريمان. اتولدت سنة 1933 في القاهرة. والدها المهندس حسين صادق كان وكيل وزارة المواصلات. والدتها أصيلة هانم محمود كانت البنت الوحيدة لوالدها ووالدتها، يعني دلوعت أبوها زي ما بيقولوا. كبرت وكانت زي الأميرات في جمالها وتصرفاتها، كانت بتلفت نظر أي حد يشوفها، لحد ما وقع في حبها شاب وسيم جدا اسمه زكي هاشم. كان محامي وحصل كمان على درجة الدكتوراه ونائب في مجلس الدولة. اتقدم علشان يخطبها، وطبعا بما انه ما يترفضش اهلها وافقوا عليه على طول. وفي اقاويل بتقول ان فريد الأطرش شافها في منزل عمها، اتقدم علشان يخطبها لكن والدها رفض، واتخطبت لزكي هاشم وراحت علشان تجيب خاتم خطوبتها. وبالصدفة اتحطت على طريق القصور الملكية. أحمد نجيب كان جواهرجي القصر الملكي، كان واحد من المكلفين إنهم يدوروا على عروسة للملك فاروق. دخلت عليه هي وخطيبها علشان يجيبوا الشبكة وهي عندها 17 سنة. شافها الجواهرجي ودخل اتصل بالملك فاروق، قال له أنا لقيت أحلى جوهرة اللي هتزين قصر الملك فاروق، لكن للأسف مخطوبة. الملك فاروق ما كدبش خبر وجه على طول وشافها من غير ما هي تشوفه، انبهر بجمالها وعلى طول اتقدم لخطبتها. هتقولوا طب هي كانت مخطوبة؟ هقول لكم هي اختارت اللي هي تكون ملكة مصر والسودان وتضحي بأي حاجة تانية، لكن بيقال ان والدها ووالدتها كانوا معترضين على الجواز ده. لكن في الأول وفي الآخر هي عملت اللي هي عايزاه، لأنها هتكون طبعا ملكة مصر والسودان. وقد كان في 6 مايو سنة 1951 اتجوزوا، وكان حفل زفاف أسطوري وراحوا قضوا شهر العسل. هو ما كانش شهر واحد بس، دول كانوا 3 شهور، لكن كان مكلف جدا وفيه بذخ كتير. راح بيها جزيرة صقلية وفينيسيا وسويسرا. أنجبت الملكة ناريمان ولي العهد اللي انكتب عليه النفي خارج البلاد. الملكة ناريمان قعدت على عرش مصر 15 شهر بس. وصفوها بأنها زي الطائر الوديع وملاك القصر، لأنها كانت آخر من يعلم باللي بيحصل في القصر من مؤامرات أو دسائس. وبعد ما اتنفى الملك فاروق خارج البلاد، سافرت معاه ناريمان وابنهم وبناته من الملكة فريدة كمان. هم 8 شهور بالظبط عاشتهم معاه في إيطاليا لحد ما انفصلت ورجعت على مصر، واتنازلت نهائي عن حضانة ابنها. سبب الانفصال اتقال فيه بسبب معاملته السيئة ليها. وفي أقاويل تانية بتقول إن مامتها هي اللي طلبت منها إنها ترجع مصر. بعد الانفصال ورجوعها لمصر، الصحافة حاولت تتقرب منها علشان يعرفوا أي حاجة من اللي كانت بتدور في القصر. وسنة 1954 أعلنت زواجها من دكتور أدهم النقيب، وخلفت منه ابنهم أكرم، وعاشت معاه 10 سنين لحد سنة 1964. وبعدها تم الانفصال. وفي يوم وهي رايحة تعمل تحليل، اتقابلت مع دكتور التحاليل دكتور إسماعيل فهمي. اتكلموا مع بعض وبقوا أصدقاء، ومن الصداقة للحب والجواز. اتجوزوا وعاشوا في مصر الجديدة. حياتها كانت هادية جدا، وجوزها كان متيم بيها. بيتقال عنها كمان ان هي كانت حريصة جدا على ولادها. كانت بتسافر سويسرا لابنها احمد فؤاد واسكندرية لابنها ادهم، وتتواصل معاهم وتطمن عليهم طول الوقت. وفي اواخر 1968 تعبت، بدأ يجيلها صداع كتير. الموضوع كان مقلق جدا، بدأت تاخد مسكنات. المرض اتصنف على انه نزيف تحت غشاء المخ. سافرت لندن وتعالجت وعملت عمليات كتير ورجعت مصر، وبدأت تصارع المرض اكتر من 30 سنة لحد ما توفت في المستشفى سنة 2005 وهي عمرها 72 سنة، علشان تنتهي قصة آخر ملكات مصر. وفي رأيكم الملكة ناريمان كانت صح لما ضحت بخطبتها علشان تكون ملكة مصر؟ وبعد ما بقت ملكة وأم، هل كانت أم مثالية ولا لأ؟